جواز عتريس من فؤاد باطل. جواز عتريس من فؤاد باطل. جواز عتريس خطوبة ابويا من خطيبتي باطل. جواز عتريس من فؤاد باطل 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 باطل. خليهم 2 قهوة بقى عتريس يا اخويا، وقلل السكر عشان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. امسك العقل يا عتروس. الله، انت متعود تولع في الضيوف ولا ايه؟ انت مين ودخلت اوضتي ازاي وعايز ايه؟ انا الطيار بتاع محل الشاورما يا سيدي، حتى جبت لك الشاورما اللي بتحبها اهي. لا انا بطلت اكل شاورما، بسمع الكلام المعلم صاحب محل الشاورما. لا ده المعلم كان بيشتغلك عشان تشتري منه كل يوم، والله لا اروح له المحل وعفرة امه. انت برضو ما قلتش انت مين. انا يا سيدي ابقى شرشر ابن شراشر ابن شرشور ابن ملك الجان. كلام قادم من رب الرحيم. يا عم هتولع في امي، اتك على الصبر بقى واكبر يا عتريس. طب عايز مني ايه؟ لا تأذيني ولا اذيك. اولا كده انت ما تقدرش تأذيني، انا اللي هحبسك في رجل كنبه لو ما قعدت ساكت. يا لهوي. طيب حاضر حاضر، امر انا تحت امرك. تطلب ايه؟ العفو، ده انا اللي تحت امرك يا جدع. انت حررتني من التلفزيون اللي كنت محبوس جواه. حرارتك ومحبوس في التلفزيون بتاعي ازاي يعني؟ انا هشرح لك. اصل ابويا حب يجوزني بنت عمي غصب عني، وبنت عمي من نوع الستات اللي لو قعدت عليك تسفلتك ليل نهار، تاكل وتفرشخ لحد ما بقى وزنها ربع طن. ربع طن؟ دي كده بقت جرار زراعي. انا قلت كده برضه ورفضت اتجوزها، اما ابويا غصب عليا وحبسني جوه التلفزيون ده. بقالي 5 سنين محبوس جوه التلفزيون بتاعك. نعم، محبوس فين بالظبط؟ كنت ممدد شويه على المذر بورد يا حبيبي، دي حاجه فوق مستوى ادراكك. طب وحضرتك طالع لي في التوقيت ده ليه بالظبط؟ كان شرط ابويا عشان اطلع من التلفزيون ان صاحب التلفزيون يشوف مشهد ويكون اسمه على اسم نفس الممثل. وانا عملت كده؟ عتريس انت كنت لسه بتشوف مشهد عتريس في شيء من الخوف. صح. طب انا المفروض اطلب 3 امنيات وتحققهم لي وكده. ايه يابا، حيلك انت مفكر نفسك في جمعيه استهلاكيه هنا؟ هو طلب واحد بس وجدعانه مني هحققهولك، ولو طلع طلب غريب ولا صعب هخلي رجليك زي رجل المعزه. يا اختي. طب انا نفسي اتجوز اهرامات خطيبتي. انا ضد الجوازه دي يا عتريس يا اخويا، بشكلك ده ونضارتها اللي شبه قعر الكوبايه هتخلفوا عيال احداث. انا عندي تتجوز بالهول احسن لك. طب بص، انا عايز 10,000 دولار ويكونوا ورقه ب100 وخمسينات. ايه يابا الحاج حيلك، انت فاكرني شغال في البنك الفيدرالي الامريكي؟ طب هاتهم ورق ب20 اللي عليهم صوره لينكو. بمنظرك ده لو اتمسكت بدولارات مش بس هيعملوا لك قضيه اتجار عمله، احتمال يلبسوك قضيه غسيل اموال كمان. خليني اعيش لحد ما يبقى عندي 100 سنه. اولا كده الاعمار بيد الله، اي عيل ملحد من بتوع الفيسبوك ويوتيوب هيقولها لك. ثانيا بقى انت بحياتك ده عايز تعيش 100 سنه ليه؟ عايز احقق حلمي وابقى رائد فضاء. يا صبر ايوب. يا ابو عتريس الحقنا يا ابو الحاج. خلاص بلاش تنادي ابويا. اخر طلب هات لي 23,000 جنيه متينات. يعني انا ابن ملك الجان اروح اهز طولي على مبلغ تافه زي ده؟ انت الفقر حلال في اللي زيك يالا. يعني يوم ما يطلع لي عفريت ما ينفعش ما اعرفش اخد منه اي حاجه؟ انا ياما. طب خلاص ما تعيطش، اديني رقمك وانا هوصي عليك واحد صاحبي مشعوذ شغال الصبح في الشؤون الاجتماعيه، هخليه يعمل لك راتب شهري في تكافل وكرامه. هتعمل لي راتب كام؟ تقريبا يعني 800 ل 850 جنيه. الف شكر والف حمد ليك يا رب. الف شكر والف حمد ليك يا رب. ابو شكلك عيل فقر بصحيح.